دكتور سليم مسمودي من سنتر دو كارير 4C9. مرحبا بكم مرة أخرى، مرحبا بمستمعينا اللي خلطوا يسمعوا فينا توا. دونك باش نحطوهم في القالب، لايديشن كامب لأول مرة يصير في 9 أفريل، لأول مرة تلامذة ولا طلبة خلينا نقولوا مش ما نصغروهمش كمان يكون عندهم cette expérience de pitcher, de start-up et des idées de projets. Oui, au sein des humanités. Donc, l'idée d'Ideation Camp هي حلقة من الحلقات اللي سابقة واللي ما زالت متواصلة. Donc, أول ما بدينا بان travail sur soi، خدمنا على les profils، خدمنا يعني un développement personnel pour les étudiants. من بعد صارت une deuxième formation كيف زاد مع عندها interarabe على الcommunication، دخلنا un concept جديد le CNV، la communication non violente. اي المره هذه نخدموا على ديشن كامب. دونك الحضور كان يعني كبير باهي بالكدا. دونك وصلنا لا سيليكسيون خرجت ب 37 étudiants. Les 37 étudiants هذوما عطاونا 218 idées de projet. Et les 218 idées de projet قعدنا نختاروا منهم. donc خرجنا ب5 pour chaque groupe. on a été 4 groupes، كل groupe خذا 5 idées ومن les 5 idées نخرجوا بإيدي واحدة. اليوم عندنا compétition ما بين les 4 groupes. donc عندنا 4 idées de projet فيهم واحدة باش تربح. خدمنا البزنس موديل نتاعها. donc شفناها من les axes الكل، تبلورت وضاحت وباش تقدم اليوم قدام لجنة. هكا سؤال صغير وانت تحكي على البروسيس هذا الكل بالنسبة للطلبة ذوما حاجة جديدة اللي انت باش تقولوا معناتها تعمل بيتشينغ رغم اللي هو راه في البروسيس تاع قرايته فما سيت اناليز وفما سيت لوجيك مي مش باللي مو تكنيك هذوما. كيفاش كانت الرياكسيون تاع لي ستوديون هذوما؟ الحق ما تصورتهاش بالسهوله بالفاسيون هذيك ريت خاطر كيما قلت لي ستيريوتيب اللي موجودين سي كو لي هومانيتي حدهم بروفيسور دو لونغ ديستوار جيو ولا ان بسيكولوج ولا ان سوسيولوج اور كو سي با سا. دونك ينجموا يكونوا او كور دو لونتربرونيا، ينجموا يكونوا دو فري انتربرونور. لي كونسيبت موجودين ديجا عندهم، ناس قاعده تخدم عليها وحدها يعني او دور دو لا فاك قاعدين يخدموا عليها برشا البر. كي جاتهم الفرصه باش بور كي ليكسبلوات يعني لي كومبيتونس هذي نتاعهم في الفك كانت حاجه باهيه برشا. دايوغ حتى لي فورماتور كانوا سوربري. على فكره نحب تحيه خاصه لي فورماتور، يعني ان جروب ديكسبير تري بروفيسيونيل تري جون ديسبري. دونك عاونونا برشا وخدموا معنا بكدا. هما بيدهم عجبتهم، قالوا لنا في الاول في بالهم ان تشالنج انهم باش يخدموا مع دي جون في لي هومانيتي عندهم ليدي دو لا ريزيستانس نتاع لي اسبري دو هومانيتي، وبالعكس لقاونا اسي فليكسيبل. دونك سهله الخدمه معنا والكل ونجحت. هما فرحانين وحنا زدنا فرحانين. سي اون اكسبيريونس ماذا بينا كاين تتعاود ديما وتتعاود في دوتر يونيفرسيتي باش نحاولوا نقربوا اللي معناتها لونتربرونيا ماهيش ليميتي جوست على عباد معينين ولا على دي يونيفرسيتي معينين ولا على دي تيماتيك معينين. بالعكس نجموا نقراو احنا شنو نحبوا وفي نفس الوقت نوظفوا القرايه تاعنا هذيك في une idée de projet ونجم ننجح فيه. معناتها نبعدوا شويه ما ستيريوتيب كما قلت انت ونكسروا سيت بارير و تو اي بوسيبل. معناتها نتصور انا لي زيدي تاعهم باش يكونوا تري انتريسونت على خاطر ديجا هما فاهمين لا سوسيتي شنو لي بيزون تاعها وشنو لي بروبليماتيك تاعها. وهذيك اكثر حاجه تعاون لونتربرونور اللي هو باش يطلع ايدي دو بروجي ولا يلونس سا بروبر ستارت اب. دونك فوالا جوست اون ايدي ساره يعني باش نقولوا دي ايدي دو بروجي خرجوا من لي فاكولتي دي هومانيتي، خرجوا دي ايدي دو ستارت اب، خرجوا دي ايدي في البيولوجي، خرجوا دي ايدي في الكولتورال تو سكي كولتورال ويخدموا على لا بروبليماتيك دونفونس والكل. دونك ما نحبش نحرق شويه البروسيس. احنا ماذا بينا يجيونا هما من بعد ويحكيونا على الاكسبيريونس بتاعهم. نعرفوا اليوم راهم هكا قاعدين يحضروا في رواحهم بور بيتشي. دايوغ نحب نسالك اسكو سي اوفير العباد باش نجموا يجيو يحضروا غاديك يشوفوهم ولا لا؟ Oui, bien sûr. Déjà, احنا ريتهم 37 étudiants ماهمش الكلهم الفاك. عندنا environ 5 étudiants من البرا خاطر راح نخدموا على فيزيبيليتي انترن انسي كاكسترن. دونك حاشتنا بالفيزيبيليتي اكسترن. كانوا سوربري معناها اغريابلمون سوربري بالكاليتي وبال. اليوم وقتاش بيصير البيتشينغ؟ نبداو à 9h نورمالمون نص نهار ونص. دونك تويك اللي يسمعوا فينا ومازالوا ما عندهمش ان بروغرام ويحبوا يشوفوا لي ستوديون هذوما ينجموا يخلطوا علينا غاديكا في اليونيفرسيتي ويكتشفوا مع بعضهم لي ستوديون هذوما والاكسبيريونس بتاعهم الكل. وعلاش لا حتى كان انت ستوديون تسمع فينا وتحب تتعرف على الموند هذايا ولا تقرا في ليسي وتحب تشوف كومون سا سباس تنجم تمشي غاديكا وتكون لك تجربه مزيانه على الاخر جماجي.
Tout à fait. Ce qui est exceptionnel, Sarah, لهنا هو أنه كمان في 9 أفريل اللي راهو برشا يعرفوها وعندها اون ايماج. احنا من بين الأهداف نتاعنا باش نغيروا الايماج هذه جوستومون، ولأول مرة سي ان مومون هيستوريك بالنسبة لنا أنه طالب في علم النفس ولا في علم الاجتماع ولا في سورتو في التاريخ ولا في الجغرافيا ولا في غيره يبيتشي قدام عباد، يقدم لو بيتش سي فريمون كيفاش يقدم معناها ديسكور يكون مقتضب لكن يدافع على الفكره نتاعو باش ينجم يسيدوي لي زوتر، يكون هو ديجا خدم عليها الفكره هذيك. معناها ثم ابرونتيساج كبير، ثم درجه كبيره من التعلم. كان تشوفهم انت كيفاش يخدموا، كيفاش خاطر فورماسيون دو 3 جور كيفاش موتيفي، نحسهم رجعوا تو سكي ناتوريل في ليتيديون هذاك. هو معناها احنا بينا راهو لازمنا نغيروا. وانا علاش ديما بون سمر قالت لكن سي سا، وقت تشوف الطالب نتاعك كولابوراتور راهو تو شونج، كل شيء يتغير. وقت تشوفوا كولابوراتور كل شيء يتغير، حتى في طريقه التدريس، حتى في طريقه حكيت معاهم انا قلت لهم انتم راكم لو سور دو شونجمون. احنا راهو ثم سلوغون مشينا بيه من اللي بدا المركز. سلوغون شنو؟ ما فاك شونس سي تا ما تشونجي. كليتي قاعده تتغير دونك انا يلزمني نتغير. هو في الواقع راهو مقلوب شويه، ما انا عملته هكاك اكسبري بور دير انه اذا كان باش نقعدوا نستناو حتى لي زونسينيون صحيح لي زونسينيون ولا الاداره ولا غيره تغير، اون فا با شونجي دوبوي اكس تون توا. دونك لو شونجمون يجي من القاعده كيما نقولوا، دونك من الطلبه بيدهم كي يتغيروا هما مش يلزوا الاساتذه ويلزوا الناس الكل باش يتغيروا، لو سيستيم الكل يتبدل. داكور دونك فريمون من لو نوايو فريمون مش شويه فاك فيها 7000 طالب ينجموا كمان يغيروا فاك، يغيروا صورة لي زومانيتي في تونس الكل. وديما قلنا مشو الي فيغ لو ريف، دونك ما تقعدش في بلاصتك تستناه باش يجيك، وهذاك اللي قاعدين نعملوا فيه الحمد لله. وديجا راهو لي ستارت اب الناجحين الكل ما تلقاش واحد معناتها تلقى اون ايكيب وماهيش في معناتها ديسيبلين واحده بركه، تلقاهم كل حد عنده باك جراوند مختلفه ويخدموا مع بعضهم، خاطر اون تو بوزوان اللي نحن هكا كل حد عنده اكسبيريونس وكي بارتاج سيت اكسبيريونس مع حد اخر باش ينجموا يحسنوا من السيتوياسيون ويلقاو دي سوليوشن للسوسيتي الكل. فرصه هوني باش نعاود نذكر انا معناها تو صافي من اللي بدينا ممكن حتى مقبل شويه نقول راهو لي زومانيتي ولو موند دو لا تكنولوجي لي انجينيور سورتو راهو ثم تواصل كبير توا. وحكينا ديرينمون في التي دي اس الفكره انه اللي قلناها راهو ما نجموش نخدموا على الانتليجنس ارتيفيسيال والداتا معناها والماشين ليرنينغ وغيره وغيره بمعزل على لي زومانيتي. توا فرصتنا باش نخدموا عليهم الاثنين. الانجينيور حاجته بالطالب ولا بالباحث في العلوم الانسانيه وفيس فيرسا. تو العلوم الانسانيه احنا شنو الفكره نحبوا ندخلوها للانسانيات؟ راك ما تنجمش تعمل البروجي نتاعك ولا ما تنجمش تبدع ولا ما تنجمش تعمل هذه الانوفاسيون من غير ما تكون متواصل مع عالم التكنولوجيا. يلزمك تفكر في في معناها باش نجم توصل سوليوشن بتاعك معناتها يعطيك الصحة. تكون اقرب. الحاجه المهمه انه امباكت سوسيتال احنا اللي نحبوا نزرعوه فيهم انه اي فكره تجيبها يلزم يكون عندها تاثير مباشر على المجتمع الصغير المحلي والمجتمع الكبير. صحيح. الفكره. ميرسي بوكو دكتور سليم مسمودي وسمر غريدي كانوا حاضرين معنا. دونك ما تنساوش باش تتبعوهم في الفاكولتي 9 افريل غاديكا، وان شاء الله يرجعونا المره الجايه فيك لي ستوديون اللي هما ربحوا. عندك كلمه؟ جوست باش نضيف باش جوست انونس باش نقولوا انه لي زامباسادور مره اخرى يثبتوا على انهم معناها بالحق وصلوا للنوع من الاستقلاليه والذاتيه لانهم يكونوا مصدر نتاع افكار. شادوا صحيح باش يعملوا لو جوب فير دو كاتسي دونك وهما تو قاعدين يحطوا كل الامكانيات. دونك هذه دعوه للمؤسسات اللي تحب. وقتاش باش يصير؟ شكون لو 29 افريل ان شاء الله 29 افريل جاي في الكليه. ودونك ان شاء الله اكسبريس اف ام تكون حاضره معنا بحول الله ان شاء الله. دونك وهذه دعوه لكل المؤسسات اللي ينجم يهمها سمر وي نحب نضيف حاجه سكو باش يكون فما بانيل الصباح. لو بانيل باش يتقدم فيه لي بروفيل ولي سبيسياليتي اللي قاعدين يخرجوا من 9 افريل، خاطر الناس مش عارفه احنا فاش تخرج الفاك فاش تخرج. دايوغ حتى كي باش تمشي لونتربريز ولا حتى البنكه باش تمشي بنكه ولا شركه اخرى باش تقولها باش نخدم وانت عامل فرونسي
فرونسي ولا انجلي ولا بسيكو تقول لك اكوا سير باش نخدمك فاش تنجم تصلح لي. دونك احنا باش نقدموا لي بروفيل اللي عندنا باش الناس تعرف لوتيديون ولا لو ديبلومي نتاع 9 افريل لي كومبيتونس فريمون بروفيل بوليفالون وين تحطوا يتحط في يستحقوا في اي مجال من المجالات كما كنا نحكي قلت لك انا اسي فليكسيبل دي ديسبلين ترانسفيرسال دونك موجودين في لي دومين الكل. ومن بعد باش يصير لو جوب فير هذا ما يمنعش كون فا فورمي نوز ايتيديون قبلها بيريود في لي تكنيك دو ريشيرش دومبلوا دونك باش نخدموا لهم على لي سي في على لي زونتروتيان الكل باش لو جور دو جوب فير يكونوا جايبين دي بون سي في ويكونوا متهيئين لي زونتروتيان خاطر باش يتعاملوا دي زونتروتيان هكا فوالا من الاول مع افيك لي زونتربريز. دونك لو 29 افريل عندكم جوب فير ما تنساوش باش تمشيو غاديك وتهزوا معاكم لي سي في كيما قالت سمر تنجموا تلقاو اون اوبورتونيتي تاع دي ستاج والا حتى علاش لا تخدموا غاديك. دونك يعطيك الصحه سمر وميرسي بوكو دكتور سليم وميرسي اللي انت قاعد تبوستي في لي ستوديون وان شاء الله لي بروف الكل يتبعوا ويعملوا نفس الحاجه. ونحب نحيي مره اخرى الاستاذه الكل الياس موفين. مازلنا مواصلين معاكم بعد شويه باش يجيو حذينا بلال فرشيشي وايمان ورغي من جي تونس باش يحكيوا لنا هما بيدهم على لي زاكتيفيتي اللي يخدموا فيهم على في جي باش يحكيوا لنا على ان بروجي قاعدين يحضروا فيه سا سرا بيانتو لو 13 افريل. اخذوا معنا ما تبعدوش سان سيتي خليكم وهنا راجعين.